السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد مصطفى، طالب في كلية الآداب جامعة دمنهور. إن شاء الله دي أول حلقة في الكورس بتاعنا. الكورس ده عموما هيتكلم عن إن أنا إزاي أستخدم لغة البايثون داخل بيئة ArcGIS أو الجغرافيا عموما. قبل ما نبدأ الكورس ده، آه، ما تنسوش اللايك والسبسكرايب، عشان ده فعلا هيخليني أتحمس للموضوع. إن شاء الله في الكورس ده هنشرحه كل الطرق، أو معظم الطرق اللي لغة البايثون بتقدمها للجغرافيا عموما. طيب، أولا هو أنا أصلا هستفاد إيه لما أنا أستخدم لغة البايثون داخل الأرك جي إس؟ آه، سيبنا من النقطة دي، قبليها هنتكلم أصلا لغة البايثون تقدر تعمل إيه. لغة البايثون يا جماعة دي لغة برمجة. هي مش قديمة ولا جديدة. بس اللغة دي قوية جدا جدا جدا. يعني معروف إن لغة البايثون من اللغات السهلة وفي نفس الوقت القوية. تمام. آه، لغة سهلة جدا، وإزاي هنعرفوها دلوقتي. لغة البايثون يا جماعة، يعني هي إيه؟ لسه طالعة سنة 1990. طيب، هي يعني إيه البايثون أصلا؟ تعتبر لغة البايثون من اللغات القوية والسهلة في نفس الوقت، وهي الآن من اللغات المستخدمة على نطاق واسع من جوجل وناسا. يعني ده بيدل على مدى قوتها، وغيرهم من الوكالات العالمية، وهذا يدل على مدى قوتها. ومن أشهر التطبيقات طبعا اليوتيوب، طبعا دروبوكس، جيميل. لغة البايثون دي يا جماعة تم استخراجها من لغة الشارب. لغة الشارب دي طبعا مش محتاج الواحد يتكلم عنها، لغة رائدة في البرمجة. آه، وطبعا معروف ان لغات البرمجه دي آه، في لغات قويه، في لغات يعني مش قد كده. طبعا من اللغات القويه جدا مثلا السي، سي بلس بلس، سي شارب. عاوز اقول بس ان الناس عندها فكره غلط عن البرمجه اصلا عموما. طبعا البرمجه دي بالنسبه للناس يعني ايه؟ واحد كده هاكر قاعد قدام كمبيوتر، الكمبيوتر ما مكتوب عليه حاجات مش مفهومه. لا، طبعا لغة البرمجة غير كده خالص. لغة البرمجة زي أي لغة، حتى اللغة اللي احنا بنتكلموا بيها الإنجليزي. يعني اللغة الإنجليزية اللي احنا بنتكلم بيها مع بشر. لغة البرمجة دي هي نفس الكلام، بس بتكلم الكمبيوتر، بتكلم مع الكمبيوتر بالأسلوب اللي هو يفهمه. فممكن حضراتكم تتصوروا ازاي نستخدم بقى القوة دي مع الارك جي اس، وان شاء الله هنتطرق ان انا هستفاد منها ازاي. طبعا دي لغة البايثون برضو. يعني مش محتاجة حد يقول يعني ايه، بس اهم حاجة في اللغة هي دي، البايثون ويز جيوغرافي. لغة البايثون ممكن تستخدم في مجال الجغرافيا داخل حاجتين. اول حاجة الداتا اناليسيز او تحليل بيانات. تحليل البيانات ده ديت لعبة البايثون. وكمان جوه بيئة الارك ماب، طبعا مش الارك ماب بس، يعني الارك جي اس برو والماب انفو والماب ويندو والكلام ده. بس طبعا عشان اشهر البرامج المستخدمه في الجي اس هي الارك ماب، احنا هنتكلموا عنه. طيب، اول حاجه الداتا اناليسيز، يعني تساعد لغه البايثون في تحليل البيانات بشكل سهل وتلقائي عبر تقديمها لبعض المكتبات. طبعا المكتبات ديت احنا لسه هنتطرقوا اليها، يعني ايه المكتبات دي. ومن اشهر المكتبات دي ايه؟ مكتبه اسمها الماتبلوتليب. طيب، لما انا استخدم الماتبلوتليب دي داخل الداتا اناليسيز، انا يعني هيبقى الشكل عامل ازاي؟ الماتبلوتليب دي بتستخدم للبيانات الفيجواليزيشن او المرئيه او البصريه، اللي هي بتعمل الدوال والكلام ده، زي الشكل اللي قدامنا ده يا جماعه.
ديت الماتبلوتليب. تمام. وبرضو احنا ان شاء الله هنتطرقوا للماتبلوتليب داخل الكورس بتاعنا. دي بس مقدمة عن الموضوع. طب داخل الارك ماب، يعني ديت الميزة الكبيرة في استخدام البايثون في الجغرافيا. لغة البايثون بتستخدم داخل ارك ماب عن طريقين. الطريق الاول هو انجاز العمل بسرعة. يعني مثلا انا مثلا بدل ما استخدم عندي مثلا هستخدم البفر وبعد كده كليب بعد كده سيلكت مثلا او اي حاجه من الحاجات دي. مثلا عندي ايه، 3 ادوات. بدل ما اجيب كل اداه لوحدها، لا انا ممكن بالبرمجه اجمع ال3 ادوات او 4 5 6 ادوات في اداه واحده، وادي لهم امر واحد يطلع لي كل النتائج اللي انا عايزها. حاجه طبعا آه، ممكن الواحد يستغربها شويه، بس ان شاء الله في الكورس ده احنا هنتعرفوا للكلام ده ازاي. تاني استخدام، ودوت الاستخدام اللي تقريبا ما حدش هيصدقه، ان انا ممكن انا ممكن آه، اعمل اداة جديدة اصلا عن الارك ماب. يعني الارك ماب فيه مثلا يعني 30 اداة، 40 اداة. طيب في اداة، في انا وانا بشغال في اداة من الادوات كنت هقول إيه، يا ريتني كانت الاداة دي موجودة، ده انا كنت هعمل بيها حاجات كتير وكانت هتنجز وقت. اهي الفرصة جات لك اهي، اتعلم البايثون وتعلم ازاي تنشئ الحاجات دي اللي احنا برضو هنتكلموا عن في الكورس ده، واشتغل. بس مش عاوز اكتر من كده. آه، طبعا انا في بدايه الكورس ده انا هنتكلم عن لغه هدخل في الباكجز على طول. يعني المتطلبات للكورس. آه، المتطلبات ديت ان الواحد يكون بروفيشنال في البايثون وبيرفكت في الجي اس. آه، ممكن على حضراتكم ان تكتبوا لي في الكومنتات لو عاوزين اعمل كورس في البايثون، بحيث ان انا لما ادخل على ارك جي اس ما يكونش الكلام غريب يعني. فانا هستنى تعليقاتكم بخصوص الكورس ده، ونشوف ارائكم، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. وما تنسوناش على اللايك والشير، سبسكرايب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.